هو هذا حال ثوار شباب واسط ابطال اهل الكوت. شوفوا تقولون علينا جوكريه ومن السفارة مدعومين، ولكم يا سفارة تشوفوا صار بخيامنا، قرقنا هاي من المطره مال البارحة. شوفوا صار بينا خطين نظفوا بساطله، وينهم السفارة لعد ما يجون ينظفون يعطونا خيم جديد، هاي خيمنا كلها تنقعت، الفراشات تنقعت. هذا هيثم قبالكم. هم ذولا تقولون عليهم جوكريه؟ والله ما تستحون. هسه انت بيت اهلك تنظف هيجي اذا سطحكم غرق؟ يعني هسه يقول بيت اهلي ما انظف، باو عليه شوية. تنظف بيت اهلك؟ ابد والله يقول ما انظف بيت اهلي، اذا فاضي البيت ما انظف، بس اجي هنا انظف. لا حول الله، تاريخ 26/2. بس الله ويانا. كلها عافتنا، بس الله، بس الله واهل البيت ويانا. الله ينصرنا ان شاء الله منتصرين.